السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم أصدقائي في كل مكان. هنتابع آخر التطورات الجارية باستاد الملك فهد الدولي بالمملكة العربية السعودية. هنشوف التطورات على مستوى تسقيف الملعب والمدرجات والمقصورة الرئيسية، وأيضا المنطقة الخارجية المحيطة بالملعب، وتفاصيل أكتر وأكتر. وما تنساش يا صديقي قبل ما نبتدي دعمك وتشجيعك لينا باللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد من قناتنا. تابعونا. أهلا بيكم أصدقائي مرة تانية. نبتدي الأول بأهم الأعمال الجارية على المدرجات، وبالتحديد المقصورة الرئيسية، واللي هنا بتتضح معالمها بشكل كامل 100%. وكمان لما نيجي نقارنها مع التصميم الرسمي علشان نقدر نعرف كل مدرج ووظيفته ايه. المدرج الأرضي واللي هيكون الدرجة التانية المميزة، اللي هو للجمهور العادي ولكن بفئة أعلى. أما المدرج التاني العلوي واللي هيكون صغير الحجم، وهو خاص بمنطقة ال VVIP أو فئة رجال الأعمال، واللي بتكون المقاعد الخاصة بالمنطقة ديت مختلفة عن المدرج الأرضي. ولما نيجي نطلع للأعلى قليلا مع المدرجات العلوية والأخيرة، واللي هتكون ليها أيضا عدة وظائف. في المنتصف وهيكون خاص بمنطقة الصحافة والإعلام، وبيكون ليهم ترابيزات خاصة وكمان توصيلات أو تمديدات كهربائية ووصلات إنترنت مدمجة مع الترابيزات. واما عن اليمين واليسار فهتكون مقاعد عادية زيها زي المدرج الارضي ولكن من الفئة الاولى. واما عن مقدمة المدرج الثالث العلوي واللي هيكون زي بلكون، ومن المفترض انه يكون مخصص للكاميرامان او التنقل بالكاميرات الخاصة بالبث التلفزيوني. وفي اعلى نقطة في المدرج الغربي في الوسط، واللي بنشوف هنا الغرف ذات الاعمدة المعدنية، واللي هتكون هنا بواجهات زجاجية مطلة على الملعب مباشرة، وهتكون مخصصة لمنطقة الميديا زي الاستوديوهات التحليلية والتقديمية وكل ما يلزم لمناطق البث التلفزيوني. واما سطح الغرف من الاعلى واللي يتم استغلاله بوضع كل البنية التحتية لتبريد الغرف من الاسفل زي الشيلرات الخاصة بالتكييفات المركزية. ومن اهم الاعمال الجارية ايضا على المدرجات العلوية وهو البدء الفعلي في تركيب المقاعد الخاصة بالجمهور، وهو من النوع المنطوي النوع الفاخر. وكمان في التدرج اللوني واللي واخده نفس الوان العلم السعودي الاخضر والابيض، واللي بتنتشر هنا على المدرج العلوي بعد ما تم تركيب البراكت او الشاسيهات الخاصه بالمقاعد، واللي ابتدت بالفعل في المنطقه الجنوبيه. ومع ملخص سريع لأبرز الأعمال اللي تمت في الفترة القليلة الماضية، واللي كانت ابتدت بفرد الكابلات الفولاذية على المدرج الأرضي عن طريق المنصات المؤقتة، وأيضا وضع الماكينات الهيدروليكية على المدرجات العلوية علشان نقدر عن طريقها نشد الكابلات الفولاذية، واللي بالفعل تم الانتهاء منها بشكل كامل. وتم الانتهاء من رفع حلقة الضغط الداخلية، وبنقول عليها حلقة الضغط لأنها بتتحمل كل الضغوط اللي جاية عليها من السقف نتيجة وزنه ووزن الشاشات وأيضا مكبرات الصوت. وبعد ما تم الانتهاء من المرحلة الأولى الخاصة بشد الكابلات الفولاذية، تبتدي بالفعل المرحلة الثانية، وهي تجميع التراسس على نفس المنصات المؤقتة على المدرج الأرضي، ودي اللي هيتم تركيبها أيضا في حلقة الضغط من الأسفل. ودي من المفترض يتم وضع عليها الشاشات 360 درجة حسب ما ورد في الرسومات الرسمية للملعب. وأيضا هيتم تعليق في نفس التراسس من الأسفل كل البنية التحتية الخاصة بالملعب زي مكبرات الصوت والكشافات الخاصة بإنارة الملعب. بعد ما يتم تجميع التراسس على المدرج الأرضي ورفعه واللي هياخد الشكل الدائري، هنا السؤال العمال هيقدروا يوصلوا ازاي للحلقة ديت علشان يركبوا الشاشات ومكبرات الصوت وكشافات الإنارة. وهنا يجي دور الكات ووك أو الجسور المعدنية، واللي هتكون متصلة بالحلقة الداخلية وأيضا بعض من الأعمدة العملاقة. وهنا العمال هتقدر تطلع على الأعمدة عبر السلالم الدائرية، يعني تطلع من السلالم وتعبر عبر الجسور ومنها إلى الحلقة الداخلية، سواء لأغراض التركيب أو أعمال الصيانة فيما بعد. النظام الإنشائي الخاص بالسقف هنا هو قريب جدا من النظام الإنشائي لسقف استاد المدينة الأولمبية بجمهورية مصر العربية، وهو نظام البالانس سيستم. وده بيعتمد على أعمدة بيضاء عملاقة، وبيكون في مقدمتها من الأعلى كابلات فولاذية لداخل الملعب وللخارج. الداخلية بتقوم بشد الكابلات الفولاذية، والخارجية بتحافظ على استقامة الأعمدة من الميلان للأمام والخلف.
وملخص الأعمال الخاصة بالمدرجات هنا واللي بيشمل المدرج الأرضي واللي هيكون مشغول الفترة القادمة بسبب وضع المنصات المؤقتة للتراسس. وأما المدرج الأخير في الشمال والجنوب واللي تم الانتهاء منهم، وأيضا بيتم وضع المقاعد عليهم بشكل تدريجي. وأما الجهة الغربية من الملعب واللي ما زالت حتى الآن تحت عملية الإنشاء، وأيضا وضع المدرجات الخرسانية على الحوامل المعدنية الجديدة. والأعمال هنا بتسير بأولوية العمل، يعني الأولوية هنا لتركيب السقف وبعدها الأولوية هتكون لتركيب المقاعد. واخيرا مع تركيب الواجهات الخارجية للملعب واللي مستمرة بشكل كبير في الجهتين الشمالية والجنوبية من الملعب، واللي واخدة الشكل المثلثات واتكلمنا عنها بالتفصيل في فيديوهات ماضية. ولكن لسه ما تمش البدء فيهم في الجهتين الغربية والشرقية من الملعب، نتيجة استمرار تركيب المدرجات الخرسانية على الحوامل المعدنية في الجهة الغربية من الملعب، وبعض من الأعمال المستمرة على الواجهات الخارجية في الجهة الشرقية. المحيط الخارجي لاستاد الملك فهد الدولي هو عبارة عن مدينة رياضية متكاملة ولكن بشكل مصغر ومغلقة على نفسها، وده النهج اللي بتاخده المملكة العربية السعودية في ملاعبها الجديدة. يعني مش مجرد ملعب كرة قدم فقط، ولكن أيضا بيكون في ترفيه على الجمهور حتى في عدم وجود مباريات داخل الملاعب. ولكن طبعا الخدمات اللي بيتم وضعها في محيط الملاعب بتختلف من ملعب للآخر حسب المساحة المتواجدة في الخارج. يعني استاد الملك فهد الدولي هنا المساحة الخارجية ليه أكبر من ملعب أرامكو الجديد، واللي بيكون فيه خدمات أكبر زي موقف للسيارات ومهبط للطائرات الهليكوبتر، وكمان مسار للدراجات ومسطحات خضراء بشكل أكبر، وأيضا أكاديمية لكرة القدم، بالإضافة كمان لملاعب تدريب بشكل كبير. الملاعب الجديدة اللي بتقوم بإنشائها المملكة العربية السعودية هي مجموعة مميزة جدا، كل ملعب فيهم ليه طابع ثقافي خاص حسب المدينة اللي متواجد فيها الملعب الجديد، وما نقدرش نجزم أي واحد فيهم أفضل من التاني سواء في الشكل المعماري أو في الوظيفة الداخلية أو المحيط الخارجي. كل واحد فيهم ليه طعم وطابع خاص بيه. وكمان الملاعب المميزة الجديدة تقدر تفرقها عن أي ملعب من الملاعب العالمية، أول ما تشوف الملعب هتعرف على طول إنه ملعب من الملاعب السعودية الجديدة. وإن شاء الله نشوف تطورات أكبر وأكبر في الفترات القادمة لكل الملاعب السعودية الجديدة. وما تنساش يا صديقي لو بيعجبك محتوانا دعمك وتشجيعك لينا باللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد من قناتنا. شكرا لمتابعتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.